الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله الدين مصطفى. بسم الله بسم الله الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله الدين مصطفى. بسم الله الله ملكنا. بسم الله بسم الله بإيدين ملكنا. بسم الله بسم الله الله ملكنا. بسم الله بسم الله بإيدين ملكنا. بسم الله بسم الله وأنا عمتنا. بسم الله بسم الله بحي جهتنا. بسم الله بسم الله وأنا عمتنا. بسم الله بسم الله بحي جهتنا. بسم الله بسم الله الله أكبر. أذن وكبر. الله أكبر. أذن وكبر. وقول يا رب بنصر تكبر. بسم الله الله أكبر. بسم الله بسم الله. في الميمنة نرى أن تكامل نواة العشار القائمة على المنظومة الرقمية بتعطينا تكاملها هذه المنظومة عندما نصل إلى 10. وعندما نصل إلى 10 ونعدي بسم الله ما شاء الله مجراها إلى ما شاء الله، لأن لها بداية مؤدية إلى ما يسمى باللا نهاية، لأنها قائمة على ديمومة مع مراعاة وفود، كما الزرع اللي بيجي دوره يطلع البطن دي تستخرج شطأها مع مراعاة وضع الديمومة. تطلع الشمس من المغرب عندما تعي أن عندما تأتي يشكل المشرق أتيت بالسلام بقانون فرض كفاية أدى إلى تكاثر وتهت بينهم الحقيقة من خلال تحريف العلم المؤدي للانتساب. تعريف انتسابي ده الواو. واو والله لو اتكلمت تشيكوسلوفيكي لاجيبك من قفاك مش من ديلك، لان ديلك قطع عشان ما امسكوش، بس اقدر امسكه هو في لواقح الرياح من فضل الله من خلال العلم، لان ده علم. يا صاحب العلم يا اللي بتدور على علم وتشكل منهج دراسي، ده بكم؟ 5 قروش. ايه اللي انت جبته ده على ما تفهم ايه يكون فات قد ايه، يكون ضيعت وانت طايح بالجهل المتعمد القائم على عبيله واديله. ما انا كل ما هتخبط هتطلع على دماغك عمال، علشان انا حاشر نفسي بين الهلال والسندال، اي الميقات، الهلال والمثلث، هلال الميقات والمثلث ال30 يوم، الثلاثة تعني المثلث والصفر نواة الذرة النشأة الأولى. وعندما يتكون هذا الصفر يتسبق بما يسمى لواقح رياح حتى يتكامل هذا الصفر بقانون وكنتم أزواجا 3 حتى تكتمل ال9. عندما يأتي لهذين الزوجين الرتق ذرة النار اللي هي 3 و3 6 زوجين الرتق زي ذرة النار 3 يساوي 9، ينتصب هذا الشخماط وقام قايل 9 من 10 ونسب لنفسه منظومة العلم اللي لم يعي عنها شيء، لأن رقم 10 في ذاته 1 يسمى نواة العشار. واذكر في الكتاب ال10 حسنات. ده أنا هعقدك بال10 حسنات عشان أعرفك إن دي مقاييس ذرية وتعي إن بقانون الأرقام اللي ادانا نواة العشار بتقرأ من خلالها ترجمة ما أخذت من واحد انتصب بقى سيشهد للواحد اللي نصبه من 9.9 من 10 إلى عشرات كاملة تسمى نواة العشار. انتصب هذا الزلمة وبقى راجل مصري ايجيبشن شيف ليميتد هلال رمضان. ما انا لفيت الدنيا ال7 خدت الدورة 7
فوائد الدنيا السبع، لقيت بقى السبعة دي مفتاح، في 8 و9 و10، ده بداية. ليه؟ لأن قال لك خد السبعة ده معلمة المثلث، لأن المثلث هو مفتاح السبعة. الزوجين الثلاثة، زوجين الربط، زي ذرة النار، الثلاثة 3 3 9 أدت لإنجاب هذا التسع اللي بيسع 9 مليار، من 7 ل 9. فهنا تكامل نواة المنظومة الرقمية بتشكل لنا رقم واحد، رقم 10. فعندما يكتمل رقم 10 من 9 ل9 من 10 ونبقى محترمين ذو قاعدة علمية. ده القاعدة دلوقتي ما عادش حد له قاعدة من الجوع وسياسة الجوع والقحط المتعمد، ما عادش قاعدة عند الشباب، لا قواعد تلاقي بنطلونه واقع من عليه. ايه ده يا ابني؟ يقول لك ده موضه. اصل ما عادش قاعده، لان ما عادش فيه غذاء وفي سياسه تقشف ملعونه يلعنها الله ويلعنها اللاعنون من يرى هنا ويشكل شاهد. ولن تكون شاهد الا بقانون المثلث حتى يكون لديك ما يسمى بقسطاس مبين لا ينتهي عنه شيء فاقد لهذا المثلث. تلت والتلتين، تلتين لك والتلت للزوجة، واتخلقنا من نواة الأعشار عشرات كاملة، 100 كاملة نتذكر صاحب الحمار، و300 وازدادوا 9 نتذكر أهل الكهف الشعبة. يبقى هذا النواه العشار. العنصر يشكل الرقم المئوي، الألفية تشكل الشعبة اللي هي 300 وازدادوا 9. المثلث سيتكسر. وعندما تحسب المثلث 3 في 10 ب30. ليه؟ لأن الذرة دي سينشأ منها واحد بمقياس 10. يبقى تضرب 3 في الصفر اللي هينشأ منه 3 مرورا بال10 من أول واحد لحد ما توصل ل10. تعرف إزاي تحسب ويكون لك قسطاس من خلال هذا المثلث، مثلث الحرم. فعندما تبحث عن قاعدة علمية ويوجد لديك ما يسمى مثلث به ما العين رأت على ما يعرفه أي مخلوق على وجه الأرض، على ما يعرفه يكون فتى أجيال، وهو يشكل قاعدة علمية مبسطة ولكن مبهم أنت ومستغرب. أصلا تايه مستغرب عشان تايه، ما استنتش، ما عرفتش إن هيجي اللي يعلمك الأدب بالعلم. بالعلم هتدفع كام؟ ونوع المنهج ايه؟ ولأي أكاديمية سعادتك بتقول لي أكاديمية وكلية ويضربوك على دماغك يا عم خرف. لا، فوق لفواك بطريقتي، واعلم إني جاي لك من خلال الذرة، أوضعها في مجرة تنظف كله. ده علم إن لم تقتنيه فسيزيح بسعادتك، بكرسيك، بحالك، بعرشك، بظهرك، بمغربك، بعصرك اللي لا باين له 5 ولا 50. تضرب 5 تديك 50 صلاة تاخدها مقابل 5 صلوات. فبتضرب أهل الكهف 3 وازدادوا 9، 3 في 10 مثلث نواة الذرة الشهر، 30 يوم مثلث والصفر نواة الذرة. يبقى ده مثلث نواة الذرة. ميقاتهم الهلال يا اخويا، مش أنا لا رمضان، لا هلال، سر الحركة الكونية. هنا يكمن اللغز، هنا يكمن اللغز، من فوق لتحت ومن تحت لفوق. ما هو أصله صراط، مدارك ومعارك لا ترى عنه شيء. واللي مزعلني انك ما علمتنيش عنه شيء، انت تستنزف في فلوسي وتقول لي بعلمك وتديني شهاده زي على قفايا. يا عبيط انت تضحك عليا، ده انا هعلمك الادب بخطه خدتها في الصف السادس الابتدائي وسبت لك الدراسه حتى اريك ان لا يوجد لديك ما يسمى بعلمك الدعيم، لانك بلا علم. حتى تتهم بالماسونية وبالسحر، يقول لك أرقام وأحرف. ده أنا هعلمك الأدب. خبطة كلها في الصف السادس، صرخة ما أنساها ما حييت، بقانون إن مفيش موت، لأنه خلقنا أحيانا لما يحيينا، أحيانا من لا شيء المسمى بالعدم
اللي بيشكل لنا من خلال قانون الذرة، أنشأنا منها الصفر اللي قدام الثلاثة، وميقاتهم الهلال، يبقى ده هلال المثلث، هلال والثلاثة تشكل مثلث، والصفر نقطة الذرة منه تنشأ هذه الحركة، ولكنها في البداية والنهاية بتديك شكل أهلة، لأنها هي الباور المؤدي إلى حراك الكون العظيم بقانون الميكنة الكونية. ده أنا دورت على صوابعي تحت الدكة، كان المفروض يضربني خبطتين الأستاذ سعيد، وله سعيد وفارس وما هو بفارس، لأني أنا طلبت من الله القصاص بالعلم، وبحثت كيفية البحث، أني علمتك وعلمتك وأعلمتك وأرسلت لك إلى أن يأتيك مني بداية مؤدية إلى لا نهاية، وأنت تعي ما أقول في أي مجال أيا كان، إن كان العلم ولا الذرة ولا الكيماوي ولا النووي على دماغك ولا الهيدروجيني ولا الميكنة، ده أنا هلخص لك كل ده في كلمة ونص، مش كلمتين ونص، لأن رأسنا على 1.5، ما عرفناش إن ليها 1.5 يبقى 3. ما هو شيء يستفز الإنسان، ما تكون قاعد تهلك، ما أنت أب مستأمن تهلك، إيه ده؟ لا ده قاعدة علمية عريضة إمبريالية وسعية، حاجة عجيبة، حاجة عويصة، أنت هتفهم منها وبعدين، لا أنت اللي أنا صغير لسه وقدامك كتير قوي مؤدية للا نهاية، إن لم تتقي ربك في العلم اللي وهب لك إياه رب العرش العظيم. لا تحرف العلم، تقوى الله في العلم، لأنه يشكل الله إلى أن يريد ذاته العلي. العلم الصادق، والعلم الشيطاني يشكل الشيطان. إلى من تنتمي؟ إلى مثلث كتب وترتجع، ولا إلى الشيطان؟ يا شيطان، واذكر أن يوجد إبليس. عندما تكون شيطان اذكر في الكتاب إبليس، وعندما تذكر الإبليس اذكر رب العرش العظيم، لأن لا يعلوه إلا الله، ومنه اتخلقنا متمردين سائل الاستعباط. أنا هفوقك يا عم المتعلم، هفوقك بالعلم اللي يشكل رب العرش العظيم إلى أن يريد ذاته العلي. تقوى الله. كلنا هوا ماشيين عاجل أو آجل، وأنا خلعت نعلي منها كل وجزي، ولكن يوجد مثلث رضيت أم أبيت، هذا يسمى مثلث في نعش الإبليس، أي الإبليس. ما شاطر تشتم وتتفلسف على فلسفة ما تعرفش معناها، تقول ما لا تعلم. ألف لام ميم ما قرأتهاش تقول لي أحرف، حط أحرف وساحر بسحر. ما هو إذا السحر إذا العلم ما سحركش، إيه اللي هيسحرك يا أبو جهل؟ الجهل كفجة وصلك إلى الحضيض الدولي وليس الكوني، لأن الكون لا يتأثر. كل ده فسح عفاريت في وادي إبليس. ما هو جامع العفريت والجان والشيطان بيلعبوا في وادي إبليس. وجاي اتوب ما لقيتش حاجه تبشر بخير ان الواحد يتوب، مصرين على اني ازعلكم كلكم بقانون هلال كفايه. فرجاء تقوى الله في الابناء، الاجيال اللي جت واللي جايه واللي سبقت. شيء يستفز، شيء شوف احنا في ايه؟ في مجاعة مصرية وليست كونية، لأن احنا مضحوك علينا. مش من قبل أهالينا، من دسيسة
سيستأصلها رب العرش العظيم، لأن ده ما يسمى مثلث الحرم. مصر رقم 1 نواة العلم حجها العلماء والأنبياء. رقم 1 رايح تدور فين؟ عند رقم 3 وحطك رقم 3؟ لا، قول له انت رقم 1 زي ما فيش 1 و2 و3، الكل واحد. إن أنكر الحقيقة اعلمه، وإن كان ناس ذكره، وبالقانون القائم على علم يعطي الزوجين الخير والجميع يعيش، والشر والجميع يعيش. وما عادش حد عبيط، كل الناس فتحت، الذرة انفجرت في المجرة كما ذكرت من كام سنة وما انتبهتوش، وبقت زلابية. نتعامل بقانون الزلب. يا زلب زلابية له قانون، الزلابية لها قانون، والخير له قانون. ولا مصرين نموج في بعض؟ فعندما تكتمل نواة الإعشار الواحد اللي بيشكل في ذاته 10 كاملة، ولذلك عندما انتصب خد 10 حسنات. وداهم فين؟ المثلث التلت والتلتين. عندما خلق الزوج والزوجة حط التلتين للراجل والتلت للست. المثلث ده إن لهطنكم لهطة بقانون المواقع. هنعرف واحد ازاي بقى؟ معرفته تسبب لنا عوار كوني. إلى متى؟ 9.9 مش عارفين نعدي 1، لأن عندما اكتمل 10 بقت 1 مولود جديد. يبقى الرقم العشاري مولود جديد. فيه 2 الروح والملائكة، إن لم يعي ما هما الروح والملائكة. الروح الذهاب والإياب، والملائكة النفس اللي بتشكل الجوارح اللي هتنعم هنا بمقياس ذرة، وفوق بمقياس 99 بقت 100. وهناك ما هو يسمى بعليون، ده عليين الماء بس. ولذلك تشكل الشباب النشأة العشاري رقم العشار. وإذا العشار عطلت ما شاء الله في وادي الشياطين تمام، نتكاثر كتير ببلاش، وادي الملائكة مش شايفينه خالص. يبقى ده 10 احط روح الملائكة، هذا يا اخويا 12 كروح تشكل في ذاتها نواة عنصري من عناصر الله اللي خالقها سبحانه وتعالى، لا تنتمي إلى ذات العلي ولا منه، بل ملكه، وتسمى ملك لأنها ملائكة ذكور وأناث، ملائكة جامعة للزوجين. وأنت خير هذه الملائكة وسيدها، ولا تعي وسيء الله. ما احنا في وادي حمر. ومصرين، لكن فيه فوق من الله سبحانه وتعالى بالعلم القائم على ما يسمى حجة. وأنا أعي من الله أنك يا عم هلال بلا حجة بلا حجة. فهنا 10 ادتنا 12 روح الملائكة. وعندما تضيف الزوجين الأول الناس والأنعام كمان أنعام وذكر والأنثى بقى ده زوجين. ما هو اللي بتاع الروح والملائكة ما تعيش عنهم حاجة، يعني ايه الروح ويعني ايه الملائكة. بلاش الاثنين دول، حط الاثنين أول الأزواج وكنتم أزواجا 3 المقياس اللي وهو من شئتنا والأم والأب، يبقى ده 12. يبقى هي خدت 12 وهو 12، لأنها روح وملائكة وهو روح وملائكة. وال10 اللي خدوها الاثنين متساوي، ما لهاش دخل بقى بمثلث تلت والتلتين. ده عطاء الله سبحانه وتعالى لكلاهما، وكلاهما قدام أمام الله واحد، لأنهما من مادة واحدة ومن نواة واحدة. عندما اكتمل هذا الديناصور العملاق اللي يشكل حامل
لعرش الرحمن بشكل الطود عظيم يسمى مثلث ظل ذي ثلاث شعب، على ما نعرف باقي الاطواب، ولا كنا مشينا زي الاربعه. 12 يبقى دي النشأ 12 ساعه ليل و12 نهار، ادي الزوجين يبقى ده 12. دي النشأ. الرقم ما هو كما ذكرت الشباب اللي هو صاحب الحمار، ما هو بيتعلم ماشي يتعلم، ما هو اللي حصل له ده احنا بنتعلم منه هو اتعلم. الحمار عارف مثلثه اتظلم معاه هو والاكل، دول عارفين الحدوته، والحمار يقول يا رب ما يسال السؤال اللي هيساله دي، يا اصل هو يعني اللي ما تعلموش انت، لان احنا الاثنين من ماده واحده وفكرنا واحد، وهو ما بيضلش عن مثلثه، ولكن انت يا بني ادم يا عم هلال اللي بتضل عن مثلثك عن عمد، هروب من الله الى اين والى متى؟ الى اين كلها دائره مغلقه؟ اين المفر؟ والى متى؟ 60 70 فوق 70. اذكر في الكتاب كده واقرأ منه عشت فيه قد ايه، لان هيطوي صفحتك في هذا الكتاب، لان كتابه كما ذكرت يشكل احياء كونيه وجسدها لنا من خلال العلم بشكل قرآن. نقرأ. فهنا ما بنوصل 300 وازدادوا 9 أهل الكهف، نعي إن دي الشعب، يبقى ده النوال عشر النشأة المئوي. الشباب السؤال الرعيان أين وإلى أين أنت ذاهب؟ 300 وازدادوا 9 دي الشعب اللي هتنجب تسعات مع العشرة، يبقى ده 19 7 مليار وصلوا إلى 9 مليار 19، وقد ما بيقضوا بعض بزيد زي سبحان الله حاجة. ما هو نهر الكوثر شيء عظيم ما احترمناهوش. ملك نهر الكوثر بقانون ملك كفاية وملكة آدم وحواء، بقانون مستخلفين في الأرض، بقانون فرض كفاية يشكل ظل انفلقت منه ظلاية ظل وظلول